رحلتنا على أحلى مكان حديقة الحيوان مع لوكا وساسو. يلا بينا نروح ونشوف. القطة بتقول ميو ميو. قطة يعني كات. الكلب بيقول هو هو. كلب يعني دب. الدب بيقول دب يعني بير. الأسد بيقول أسد يعني لاين. الفيل بيقول فيل يعني elephant. القرد بيقول قرد يعني monkey. تمساح بيقول تمساح يعني crocodile. جمل بيقول جمل يعني camel. زرافة بتقول زرافة يعني جيراف. حمار وحشي يقول حمار وحشي يعني زبرة. ثعبان بيقول ثعبان يعني سنيك. ثعلب بيقول ثعلب يعني فوكس. النمر بيقول نمر يعني تايجر. فرس النهر يقول فرس النهر يعني هيبو. غزالة تقول غزالة يعني دير. يا رب تكونوا استمتعتوا معانا في حديقة الحيوان. يستنونا الحلقة الجاية هنزور حيوانات المزرعة. ما تنسوش تعملوا لايك والشير والسبسكرايب والكومنت والاشعارات. ما تنسوش تضغطوا على زر الجرس عشان يوصلكوا فيديوهاتنا. باي. يوميات قناة لوكا وساسو.